السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كما راكم تشوفوا رانا في الجامعة، وكما على بالكم الجامعة ماشي ارواح ولحق لها، لازم des étapes تجوزهم في صغرك، des examens تجوز عليهم. C'est pour ça في هاد la vidéo راح نهضروا على l'examen final اللي يعطيك la chance باش تلحق la fac ويفتح لك صفحة جديدة من حياتك، واللي عنده أهمية كبيرة في حياتك. هاد l'examen اللي سماوه جدودنا الباك. We go. سبحان الله يا اخو، déjà لحقت للباك يا اخو. عباك هادو دعاوي العجوز يا اخو، انا عباك ما قريتش، راني حال كيفاش لحقتي. صح راني جبت هاد الباك هذا، راني جبته نروح به زعما لانجلترا، زعما نلحق الانجليز. Déjà زعما راني لحقت الانجليز، واش نريح ندير تما؟ نطلب، نسرق، شكون راح يقوم بيا، يطيب لي، يوكلني، مع من نضحك، مع من ندور؟ راح نلقى روحي وحدي وبين يدين القاوريه. اه je préfère نريح مع حبايبي بين يدين والديا، ماشي فاهم. مالا نسيي نجيب الباك في خاطر العجوز والشيخ ونفرح حبابي. هذا ما كان. غدوه دخلت على المسير، اه ما نروحش نقرا، عندي ماتش باب صباح ربي. Two trailer park girls go round the outside. Eh oui، هذا هو le genre d'élève اللي سماوه الاساتذة المشوش. المشوش هذا jamais تشوفه في الكلاسه، وكيجي الكلاسه على العام راقد. في هذا المحور سنتطرق إلى المتتاليات، وفي جبر سنتطرق إلى الدوال. أستاذ أنا راقدين. وإلا ما كانش راقد، logiquement مادام اسمه مشوش تلقاه يدير في الهول. يلا هنايا 2 على 1 زائد 3 على 1 يساوي 5. الله، راكي ضاربة فيها اوروبا لي اسمها حمراء. جنان، كحلة. برك أنا مش مسخير. وقت القراية حبس. Bon، قلنا يساوي 5 يقابل 2 x اللي هو مجهول. اه. اسكت خلينا نقراو. واش زومك حب في الماطيك واقع؟ ماشي مربي. اه. و imaginez عام complet هو هكذا. الناس اللي عندها الباك تريفيزي شوية sérieux، دير les cours، هو بالنسبة ليه القراية كيما les vacances، مالا la routine تاعو باينه. يا علي راهي 5 تاع الصباح، هذاك هو انا ندخل للدار يا أخو. وهذه هي la routine تاعو pendant كامل السنة الدراسية، عايشة على ربي ودعاوي الوالدين. واش اللي بوساه باش يولي هكذا؟ في بالي نتوما عندكم la réponse. كيما على بالكم راهي 5 تاع الصباح، الناس راقدين، بصح ماشي كامل. القاري يكون هذاك وين ناض باش يريفيزي، والقاري اللي عنده bac la routine تاعو باينة. You've got a friend in me. You've got a friend in me. When the road looks rough ahead and you're miles and miles from your nice warm bed, you just remember what you Bon، ماشي معناتها الاخر جايبها لعب والقاري ما يعرفش يديفولي. اواه القاري من داك زهواني. Ya no tengo miedo y dejo todo atrás. Quiero soñar, ritmo sensual, segundo más de vida puede ser tan real. I wanna make you feel me, make you هذا فاش حيرني الباك، c'est que العام يجوز بالخاف كي الريح ما تحسلوش كاع. C'est bon، جازو شهور، جاز العام، لحق الباك، تنوض صباح توجد روحك وراك ماشي في الطريق، تلحق لوين تجوز، تدخل la classe وراك تستنى في الساعة تصوني باش يبداو يسربيو les sujets. وفي هذاك ال moment كل واحد واش تلقاه يدير. واش يا خو؟ صح اخو. كش ماك م révisé ولا؟ والله ما فتحت cahier، وانت؟ شوية شوية شويه. اسمع. Oui. كش ما يبان تعرف. يا خلاص، نتهلا في خويا. I've been really trying, baby, trying to hold back this feeling for so long. And if you feel like I feel, baby, then come on. Oh, come on. Alright, now lose it. Just lose it. Go crazy. Go baby. أستاذة. نعم، مازال ما بداوش؟ مازال شوية. راهي 7:85. دوك يلحقونا les sujets، تصوني نسربيو لكم. انا retard أستاذة. صح أستاذة، حتى لدرك. بارك الله فيك أستاذة، ربي يحفظك. اليوم عندنا عربية يا أخي. أستاذة، ما كيصير بالعربية هذا؟ شكيت فينو. I've asked about you and they told والوعرة كاع كي تكون révisé ت كلش وخليت غير درس واحد، وهذاك هو اللي يطيح. كي تسقسوا اللي جوزوا déjà ال bac يقولوا لكم باللي صح في العام يكون عندك stress نهار l'examen تاني، بصح يكذب عليكم، stress تاع les résultats ما كانش كيما هو. Mais بصح كيما رانا نشوفوا حبيبنا جاتو عاديه، مادام على بالو باللي ما راحش يجيب الباك. او السر ما نجيبوش. اسمع، نجيب تحت 8 عندك فطور من عندي. اصبر شو، والله غير 12 جابو خوك ياو. قول لي مبروك عليك. جبت 17 برك. Démonstration. والله طريق. وما تنساوش تبارطاجيو la vidéo ها. Coupez, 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 c'est nul, c'est nul، نعاودوها. خلاص نعاودها، ما فاصلنا. خوتي، هاد la vidéo plaisir برك، ما علاه ما تبارطاجيوهاش مع احبابكم، فاميلتكم، صحابكم، كيما حبيتو. المهم كيما بدات la vidéo نكملوها. انا نقول لكم سلام. Your chest like a vest for your Jimmy in the city of sex. We in that sunshine state where the bomb ass him be. The state where you never.